السلام عليكم. مرحبا بالجميع. مرحبا بجميع الشركاء. لا تنسوا الاشتراك بقناتنا على اليوتيوب وصفحتنا على الفيسبوك ليصلكم كل جديد. للتسجيل في موقع جولدن واي ندخل على الرابط التالي، ستجده بصندوق الوصف. الآن نقوم بملء معلوماتنا الشخصية. هنا نكتب الاسم، هنا اختر بلدك، هنا اكتب رقم هاتفك مسبوق برقم تعريف بلدك الدولي. مثلا أنا رقم تعريف بلدي الدولي هو +213، وسأكتب بعده الرقم من دون كتابة الصفر في الأول. هنا نكتب الإيميل الخاص بنا، هنا نكتب سبونسور كود، هنا نكتب كلمة السر، كلمة السر يجب أن تكون مكونة من 8 حروف على الأقل، بين حروف وأرقام، وأيضا حروف كبيرة وصغيرة. الآن نضغط على Create a new account، وبهذا نكون قد تسجلنا. الآن نذهب إلى مرحلة تفعيل وتأكيد الحساب. الموقع يطلب منا مشاهدة الفيديو كاملا، نضغط هنا لمشاهدة الفيديو. Welcome, you're already registered and fulfill your dreams. الآن نضغط على Close. نقوم بإغلاق هذه النافذة. هذه النافذة هي نافذة الأخبار وكل ما هو جديد بالشركة. الآن نذهب إلى هنا حيث متواجد الاسم والإيميل، نضغط على السهم بجانبهم، نقوم بالضغط على الخيار الرابع Verification. هنا نجد جميع الخطوات التي يجب علينا تأكيدها. أول خطوة نقوم بها تأكيد الإيميل، نذهب إلى هنا، نضغط على Confirm Email. الآن الموقع قد أرسل لنا رسالة نصية على الإيميل، نقوم بالذهاب إلى الإيميل الخاص بنا. ها هي الرسالة قد وصلت، مكتوب Email Verification، نقوم بالدخول عليها، نقوم بنسخ هذا الكود، ثم نعود إلى الموقع ونقوم بلصق الكود هنا. نضغط على Confirm. ملاحظة: إذا لم تتوصل بالرسالة على إيميل خاص بك يمكنك الضغط على Send Again، وسيقوم الموقع بإعادة إرسال الرسالة إلى الإيميل الخاص بك. نقوم بالضغط على Confirm. وهكذا قد تم تفعيل الإيميل بنجاح. الآن نكمل باقي الخطوات. نذهب إلى الخطوة الثانية هنا ونضغط عليها. هنا قم بتحميل صورتك الشخصية. هنا قم بكتابة اسمك الشخصي. هنا قم بكتابة لقبك العائلي.
هنا قم بكتابة رقم هاتفك مسبوق برمز الدولة التي تعيش بها. مثلا نحن هنا بالجزائر، سنكتب +213 ثم رقم هاتفنا من دون الصفر الأول، مثلا +213 551 وهكذا. الآن نقوم بحفظ المعلومات، نضغط على Save. لقد أتممنا الخطوة الثانية، سنذهب إلى الخطوة الثالثة. نضغط هنا. الآن تقوم بإدخال بيانات إقامتك. هنا اكتب اسمك ولقبك العائلي. هنا اختر البلد الذي تقيم به. هنا اكتب الرمز البريدي لبلدية إقامتك. هنا اكتب بلدية إقامتك. هنا اكتب ولاية إقامتك. هنا اكتب الشارع الذي تقيم به. هنا اكتب رقم المنزل الذي تعيش فيه إذا كنت تعيش في منزل، أما إذا كنت تعيش في عمارة اكتب رقم العمارة التي تعيش بها. هنا إذا كنت تسكن بعمارة اكتب رقم الشقة، أما إذا لم تكن تسكن بعمارة فاتركها فارغة. هنا اكتب رقم الهاتف. هنا اكتب اسمك ولقبك العائلي. بعد الانتهاء اضغط على Create. كما نلاحظ فقد تم إضافة العنوان بنجاح. انتهينا من الخطوة الثالثة. الآن نذهب إلى الخطوة الرابعة، تزويد الحساب بوثيقة هوية. نضغط على الخيار الرابع Upload your identity document. نضغط على Upload. نقوم بتحميل وثيقة هوية، إما جواز سفر أو بطاقة تعريف وطنية أو رخصة سياقة. مثلا أنا سأقوم بتحميل بطاقة تعريف وطنية. لقد حملت البطاقة معنا بنجاح. ملاحظة: إذا لم تحمل معك البطاقة قم بتصغير حجمها. الآن نضغط على Upload لنحمل الوجه الثاني للبطاقة. لقد حملت البطاقة معنا بنجاح. ملاحظة: بالنسبة لبطاقة التعريف الوطنية ورخصة السياقة نقوم بتحميل الوجهين الأمامي والخلفي للبطاقة، أما بالنسبة لجواز السفر نقوم بتحميل الوجه الأمامي فقط. الآن نضغط على Save. وهكذا قد أتممنا جميع الخطوات وقمنا بملء جميع البيانات. كما نلاحظ هي كلها بالأخضر. الآن نقوم بإرسال جميع المعلومات التي قمنا بملئها إلى الشركة حتى تتم مراجعتها عبر الضغط على Send أي إرسال. هكذا يخبرنا أن معلوماتنا قيد المراجعة. ستقوم الشركة بالتأكد من بياناتك وسمعتك. عادة التحقق لا يستغرق أكثر من 12 ساعة. الآن عدنا بعد حوالي 10 ساعات. نذهب لنتأكد إذا تم تفعيل الحساب. نذهب هنا حيث السهم الصغير بجانب الاسم، نضغط عليه ثم نضغط على Verification. كما نلاحظ فقد تم تفعيل الحساب بنجاح.
الآن يمكنك الاستفادة من مزايا الشركة، من استثمار ودعوة الأصدقاء والإحالات، تكوين فريق، الترويج لمنتجات الشركة وغيرها. حتى تفعل خاصية الأمان المضاعف أو المصادقة الثنائية من أجل تأمين حسابك بشكل مضاعف ضد السرقة والاختراق. نذهب إلى هنا في الأعلى حيث متواجد الاسم والإيميل، نضغط على السهم الصغير بجانبه ثم نضغط على بروفايل. الآن نذهب إلى الأخير، هنا نكتب كلمة المرور الخاصة بنا الحالية. هنا لا نكتب أي شيء، نتركها فارغة. هنا أيضا نتركها فارغة. هذه هي خاصية المصادقة الثنائية Two Factor Authentication. في حالة أنا هي غير مفعلة. حتى نقوم بتفعيلها لدينا خيارين، إما عبر الجوجل أوثنتيكيتور أو عبر التليجرام. أنا أفضل الجوجل أوثنتيكيتور لأنه أكثر أمان. نضغط على جوجل أوثنتيكيتور. الآن يجب علينا أن نقوم بفتح تطبيق جوجل أوثنتيكيتور على هاتفنا حتى نقوم بمسح لهذا الكود. نذهب على هاتفنا ونفتح تطبيق جوجل أوثنتيكيتور. مثلا أنا بهاتفي لا يتوفر الآن على تطبيق جوجل أوثنتيكيتور، لذلك سأقوم بتحميله من البلاي ستور. ندخل إلى البلاي ستور، نقوم بالبحث عنه. هنا نكتب أوثنتيكيتور. هذا هو تطبيق جوجل أوثنتيكيتور. أضغط على تثبيت. لقد انتهى تحميل التطبيق. هذا هو تطبيق جوجل أوثنتيكيتور. نقوم بفتحه. نضغط على Get Started. نقوم بالضغط على Scan QR Code. الآن نقوم بتوجيه الهاتف نحو الكود ونقوم بمسح الكود. لقد قمنا بمسح الكود. أعطانا هذه الأرقام. هذه الأرقام تتغير كل دقيقة، لذلك يجب علينا كتابتها بسرعة قبل أن تتغير. ثم أضغط على Save قبل انتهاء الوقت. هكذا يخبرني الموقع أن التعديلات قد تمت بنجاح. الآن أقوم بتحديث الصفحة حتى نتأكد. كما نلاحظ هنا في Two Factor Authentication ألاحظ أنها لم تصبح Disabled بل أصبحت Google Authenticator. أقوم بالخروج وإعادة الدخول حتى أريكم كيف تقوم بالدخول بهذه الطريقة. هنا نكتب الإيميل الخاص بنا. هنا نكتب كلمة السر. هنا نضغط على List Robot ثم أضغط على Log In. الآن الموقع يطلب مني التأمين الثاني من الجوجل أوثنتيكيتور. نذهب إلى هاتفنا، نقوم بفتح تطبيق جوجل أوثنتيكيتور.
مكتوب هنا Golden Way. إذن هذا هو الكود الخاص بحسابنا على الجولدن واي. نقوم بكتابة هذا الكود هنا قبل انتهاء الوقت. نضغط على لوج إن. هذا الكود يتغير كل دقيقة. هكذا لقد دخلنا على حسابنا وقد تمت العملية بنجاح.